دابا حنا بغينا نعرفوا الواقعة ديال الضربة اللي تضرب. الضربة هي دابا هو مول الطوموبيل، شكون اللي كان راكب معاه؟ راكبه معاه. راكبه معاه. هي امها براسها قالت لي راه كتقول لي ما تضربوش ما تضربوش، راه راجلي، راه ما راه باقي عندي في ال portable ديالي وكل شيء، ما نكذبش. هي مرته كانت راكبه مع هذاك السيد. راكبه معاه، راكبه معاه، هي العاشق ديالها. العاشق ديالها. اي. دابا ضربوه هرب. هرب، مشات هي طلعت للدار، واش طلع معاها واش، المهم داها وحطها حدا الدار وطلعت هبطت الحوايج، مشات لجهة ال train، بقات يمكن ما عرفت تنادمات ولا عيطوا لها دارها، انا ما عرفتش، الله اعلم. من بعد 12 مشات عند البوليس، ملي جات للدار قالوا لها كيقلبوا عليك البوليس، مشات للدار، مشات لل commissariat، بقات فيها حتى ل 6 الصباح. هادشي اللي عرفت، والله ياخذ الحق. وكنطلب من سيدنا، كنطلب من سيدنا، كنطلب من سيدنا يشوف من حالي وحال هذا الولد اللي غادي يضيع. ما بغيتش حقه يضيع، ما بغيتش حقه يضيع. وسيد الحموشي والمخزن هما اللي كنطلب منهم، كنطلب من سيدنا، ها العرا سيدنا، انا كنطلبك وسيد الحموشي تاخذوا لي حق ولدي، تاخذوا لي حق ولدي، ما بغيت والو، تاخذوا لي حق ولدي. تشويت، شواتني هاد المراة، شويت، شواتني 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 شواتني. الله ياخذ الحق في الظلم. العلاقة ديالو مع الزوجة ديالو كانت مزيانه؟ لا، دائما غادية وجاية، دائما غادية وجاية، دائما، ما نكذبش، راه شهدوا عليها جيرانها، راه الجيران وكل شيء عارفين. الله ياخذ فيها الحق. شحال عنده ديال الوليدات؟ عنده جوج، عنده جوج، ما بغيتش نقول السميات ديالهم. ديما كانت باركه معاه في الدار ولا كتمشي؟ لا لا، كتخرج كتخرج. شحال تقريبا المدة كتخرج؟ بلا عدد، يلا كتمشي للقصر وتجي عاوتاني. يلا انا ما بغيت كاع نقول هذا الشيء، ولكن يلا كتمشي وتجي وتمشي. هو على قبل الولاد قال لك ما قدرتش نتفرق معاه. نهار الاربعاء عيط ليا قال لي يا ماما، قال لي يا ماما، نهار الاربعاء عيط ليا قال لي يا ماما، قلت له نعم. قال لي عييت، ردي البال ماما راسك. قال لي واش خدي الدواء ديالك؟ قال لي راه قيت الدري ومشى للمدرسة، قال لي راه تهنيت، قال لي ولكن ماما ردي البال لراسك، ردي البال. قال لي عييت بغيت نرتاح. ها هو ارتاح مسكين، ما عمر ولدي ما كاينش في الراحة، ما عمر ولدي ما كاينش في الراحة. الوالدة، الوالدة. نعم. حنا عارفين دابا الحالة الصحية ديال ولدك، راه هو بين الحياة انا والموت. اطباء داروا عليه مجهود، ال clinique دار عليه مجهود، داروا عليه، ما نكذبش على الله، ما نكذبش. يعني الدور ديال وتشوينا تشوينا، تشواو الناس، تشواو الصحاب، تشواو كلشي اللي كيعرفوا.